السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. في البداية حابب أشكر حضراتكم على حسن الاستماع والمتابعة، وأشكر حضراتكم على اشتراككم عندي في القناة، والناس اللي ما اشتركتش أتمنى اللي هي تشترك إن شاء الله بإذن الله. طيب النهاردة عندنا كلام كتير جدا على الأهلي والزمالك، عندنا كلام على صفقات الأهلي وصفقات الزمالك واللعيبة اللي جاية هنا واللي ماشية من هنا، والانتقالات بتاعت الأهلي والزمالك إن شاء الله بإذن الله في الايام اللي جايه واليومين اللي فاتوا ان شاء الله باذن الله. كنت كلمت حضراتكم على اللاعب رضا سليم، وكنت اكدت لحضراتكم اللي هو موجود ان شاء الله باذن الله الموسم الجاي في النادي الاهلي، واللعيب الحمد لله وصل النهارده بالسلامه القاهره، واستقبله الكابتن سمير عدلي في المطار واخده على النادي الاهلي. الراجل الصور بتاعه التقديمه بتاعته، وان شاء الله خلال 24 ساعه الاهلي هيعلن التعاقد رسميا مع رضا سليم، واللعيب ان شاء الله باذن الله هيبدا تمريناته مع النادي الاهلي باذن الله. طيب الحمد لله احنا كنا انفردنا بالموضوع ده من زمان جدا، وناس كتير جدا قالوا لا رضا سليم مش في النادي الاهلي، وبفضل ربنا الحمد لله طلع كلامنا صح. فاتمنى من حضراتكم الدعم ان شاء الله باذن الله. اتكلمنا في موضوع امام عاشور من بدري جدا، والحمد لله امام عاشور لاعب في النادي الاهلي. اتكلمنا على موضوع رضا سليم، ان شاء الله رضا سليم الحمد لله وصل للقاهره ومضى مع النادي الاهلي، وان شاء الله الاهلي هيعلن باذن الله النهارده عنه. و اتكلمت على سوزا، بس عنده كان في شويه مشاكل في النادي بتاعه، فبنسبه 50-50. وفي لاعب افريقي بيلعب في الدوريات الاوروبيه ان شاء الله باذن الله، وانا حطيت لكم صورته امبارح، ان شاء الله باذن الله بنسبه كبيره جدا هيكون موجود في النادي الاهلي الموسم الجاي. طيب النهارده امبارح كان الاهلي عنده مباراه في الكاس مع نادي الداخليه. مستر كولر بدأ بالتشكيل اللي انا هقوله دلوقتي، بدأ بالشناوي، خالد عبد الفتاح، ورامي ربيعه، محمد هاني، علي معلول، ديانج، مروان عطيه، وقفشه. وفي الوينج الشمال لعب بالشحات، وينج يمين لعب بيرستاو، وقدام لعب بكهرباء. ماتش الكاس بتبقى رخمه شويه، اللعيبه بتحس ان هي خايفه، مش ما بيأدوش الاداء بتاعهم زي ماتشة الدوري. ما تعرفش فيه ايه، يعني الاداء النهارده بتاع الاهلي كان اداء مهزوز، اداء سيء من وجهه نظر انا ما كنتش مقتنع النهارده باداء اللعيبه بتاعه النادي الاهلي، مع انهم واخدين راحه، مثلا اللي واخد 10 ايام واللي واخد 5 ايام، فالمفروض كانوا ينزلوا النهارده يأدوا، بس قدر الله ما شاء فعل. والحمد لله اللي احنا عدينا المطوشه بتاعه الكاس، وعدينا المفاجآت الغريبه اللي بتحصل في المباريات بتاعه الكاس. طيب ان شاء الله باذن الله الاهلي عنده المباراه الجايه هيكون مع المصري يوم الخميس في استاد برج العرب. نتمنى للاهلي التوفيق، وان شاء الله باذن الله ربنا يكرمنا ونعدي الماتش ده، لان الماتش ده هيبقى رخم شويه مع النادي المصري. احنا عارفين النادي المصري بيجي قدام الاهلي يحجر شويه كده، وبالذات كمان لما كابتن علي ماهر امبارح اشتغل في النادي المصري ومسك المدير الفني بتاعه. علي ماهر اي فرقه بيمسكها ويجي يلعب الاهلي بتحس اللي هو بيلعب بنفس طريقه اسلوب كابتن طارق العشري، بيرص اللعيبه كلها ورا، بيبقى محفز اللعيبه زياده عن اللزوم. اللعيبه بتنزل بتموت نفسها قدام النادي الاهلي كانهم بيلعبوا على نهائي كاس العالم. اتمنى الاهلي يعدي الماتش بتاع المصري اداء ونتيجه، ونتمنى الخير ان شاء الله باذن الله للعيبه بتاعتنا. طيب النهارده كان في مؤتمر بتاع الجامعه الكنديه راعي للنادي الاهلي. طيب الرعايه دي هتفيد الاهلي جدا مع الرعايات اللي فاتت، هيبقى في دخل كويس قوي للنادي الاهلي. وهي احنا الرعايه دي ان شاء الله باذن الله 3 سنين. نتمنى للاهلي مزيد من الرعايات، ونتمنى للاهلي مزيد من التقدم، وان شاء الله باذن الله الاستقرار، وده كله بيعم على فريق الكوره وعلى الجماهير ان شاء الله باذن الله. واحنا عارفين الاهلي النهارده السنه دي حقق 5 بطولات، والسته في الطريق باذن الله، بطوله الكاس وال7 بطوله السوبر الافريقي ان شاء الله باذن الله. طيب الاسماء اللي احنا قلنا عليها اللي اتنقلت لنادي زد، النهارده نادي زد اعلن رسميا بالاسماء اللي احنا قلناها امبارح الحمد لله. علي لطفي ومحمد موسى وشادي حسين ومصطفى سعد ميسي ومصطفى فوزي واحمد سيد عبد النبي ومحمد اشرف. انا قلت امبارح اللعيبه دي اتنقلت لنادي زد. نادي زد النهارده اعلن رسميا بانتقال اللعيبه دي
رسميا لنادي زد. طيب هنتكلم على الزمالك وعلى تدريبات نادي الزمالك. نادي الزمالك عنده مباراه النهارده مهمه جدا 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 مع نادي الشباب السعودي. احنا عارفين الانديه السعوديه دلوقتي مع التدعيمات الجديده دي بقت انديه قويه جدا، فنتمنى ان شاء الله باذن الله الزمالك يؤدي اداء كويس زي ماتش الاتحاد المنستيري ونتيجه كويسه ان شاء الله باذن الله، يبقى ان شاء الله نتيجه واداء، ونتمنى ان شاء الله باذن الله الزمالك يحصد البطوله دي باذن الله، هيدخل دخل كويس قوي لنادي الزمالك، تقدر تسدد كتير قوي من الديون والكلام ده كله اللي على نادي الزمالك، والزمالك يقدر يشتري لعيبه ويدعم بيها صفوفه، ويبقى عندنا دوري فرق كتير قويه ودوري شكله كويس ان شاء الله باذن الله. طيب احنا اتكلمنا على اوباما وقلنا ان اوباما كان عنده مشكله كده في البطاقه الدوليه، البطاقه الدوليه بتاعته وصلت النهارده والزمالك قدر يسجله في القائمه بتاعه البطوله العربيه، كده اوباما يقدر يشارك في المباريات اللي هي النصر والشباب، بس ده يتوقف على مستر سيرو هل هيشركوا ولا لا. يعني انا اتمنى اشوف اوباما في الملعب، هيفيد جدا النادي الزمالك. النهارده حصلت حاجه مش ظريفه كده لطارق حامد، اصابه قويه جدا جدا في مباراه الاتحاد والصفاقسي، والراجل اصابه وحشه قوي، وان شاء الله باذن الله نتمنى له باذن الله الشفاء والخير ان شاء الله. عارفين طارق حامد لعيب راجل، لعيب حماسي قوي، فاتمنى له ان شاء الله باذن الله الشفاء، وربنا يستر على اللعيبه بتاعتنا كلها، وما اتمناش لحد الاصابه، اي لعيب ما اتمناش الاصابه، وان شاء الله باذن الله يرجع الملاعب قريب باذن الله. طيب في النهايه بشكر حضراتكم، واتمنى الناس اللي ما اشتركتش تشترك عندي في القناه، واشوفكم ان شاء الله باذن الله بعد مباراه الزمالك والشباب، نتكلم مع بعض ونقول على الصفقات جديده. وفي كمان صفقه نسيت اقول لكم عليها لنادي الزمالك، هي صفقه لعيب اسمه رشيد احمد بيلعب في نادي السيراميكا، الزمالك خلص معاه، بس المشكله عند الراجل ده لسه الزمالك ما خلصش مع نادي السيراميكا. سيراميكا سهل شويه في التعامل او سهل شويه في التفاوض، غير فيوتشر وغير الانديه اللي بتطلب ملايين دي، فان شاء الله باذن الله احتمال كبير جدا نشوف اللعيب رشيد احمد ده موجود في نادي الزمالك الموسم الجاي. في النهايه بشكر حضراتكم على حسن المتابعه، واتمنى الناس اللي ما اشتركتش تشترك عندي في القناه، وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.